يهيه يا جدعان وين المرابع وين الديار الكان بدرك ضواها يهيه يا جدعان هل المدامع وين الهنوف معطرات نعراها مثل المهات الواردة على المشارع ومنها مستلقى الناس خفت اخطاها من عقب مفتوح الرجا والمصارع خليت روحك خايبة منها وإن كنت يا جدعان عندك مسامع دورها لك والدار يا ما حلاها يا باني طروق السوابيع يا مشعل العيوق بعالي سماها ترحم وجيع القلب يا ابو المطالع وترد الغريب لدير ما سلاها الحمد لله على سلامتك يا اخوي. الله يسلمك يا شحاتة. علم علوم السلامة ان شاء الله. عساك قضيت اللي ببالك. اي بالله قضيته يا اخوي. لكن عاد الله فكني من الموت. انا نصحتك وقلت لك ريض الحين وانت ما انتصحت مني. الله يمسيكم بالخير. يا هلا. يا مس النور يما تفضلي. برخصتك يا اخوي. رخصتك معك. روح العب يا هزان روح يا اخوي الله معك شلونك يما الحمد لله يا ولدي دخيلك يا ولدي ما تعيدها نوبتين ثانية بلاش تضيع وتضيعني بباقي عمري انا وانا اروح من عقبك عيني خير يما عيني خير قال الله كاتبه ودي وصير المهم عسى ما ضايقت بغيبتي شلون ما تضايق وانا طول الليل افكاري تشرق وتغرق وقلبي عندك آخ آخ من بعد حنان الأم ما بي حنان الله يديمك ويخليك يا ميمتي الله يرضى عليكم يا عيالي ويبعث لكم أولاد الحلال ويبعد عنكم الشر والأشرار الله يمسيك بالخير يا امه يا مس النور يا امه الله يعطيك العافيه الله يعافيك لا لا تعال تعال اروح اشوفك تغسل يا امه لا لا يا امه خلي انا اغسل لحالي تعال شلون الشغل يا ولدي
الشغل متعب لكن ماني هاكل همه. أنا بالي عند عربنا والهنوف، ولهالسبب باتر من الصبح وتعاود للديرة وتطمن. جوز عن هالروحة، ما كفاك اللي صار لك أول نوبة يا يمه. يا يمه ما أقدر أعيش بعيد عن ديرتي وهلي وربعي، أحس حالي ودختنك. باطل عليك، الإنسان يصبر ويتحمل. هالمرة هود أروح أشوف القاضي بن درويش وأهرج معه وأشوف رأيه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عسى خير، لكن خلك حريص. عيني خير يوم عيني خير. يا الدنيا قاعد في بيتي خايف وغريب، بن درويش. ايه بن درويش، من انت؟ الله يمسيك بالخير يا عمي، حياك الله يا ولدي، تفضل ارتاح. يا الله
وشلونك يا عمي؟ عساك بخير. خير من الله يا ابن أخي. تفضل تقهو. وشلونك؟ وشلون أمك وأخوك؟ عساهم زينين؟ الحمد لله. خاطرهم بشوفتكم. الله يبارك فيك يا ابن أخي. قهوتك دائما. صحتين وعافية. هاي يا ابن أخي، وش اللي جابك الحين وانت عارف سلفتك؟ ما انت خايف على حالك تموت؟ الموت والحياة بيد الله عز وجل، والنعم بالله. اللي جابني هو الشوق والحنين، شوق الهلي وديرتي. أريد منك يا بن درويش تحكي مع عمي الشيخ طرات، بلكي على الله يقبل أكد عليه جاهه وصلحه. الأمر هذا الحين صعب يا ابن أخي، أما أجد حالتها بالويل. وجود الغانمين اللي شرواك كل شيء يهون. أريدك تعرف إني ما ذبحته، لكن حين تهاوشت أنا وياه وقع عن ظهر فرسه وصار اللي صار، وهذا هو نصيبه ونصيبي بعد. يجوز أنك صادق يا ابن أخي، وأنا ما قصرت بغيابك، حسيت مع عمك الشيخ طراد وجود سعد، لكن الأمر هذا الحين ما هو لزوم، لأن دم ولده للحين ما نشف. طيب يا عمي، أنا عود لك بعد شهرين زمان، وإن شاء الله يهون الأمر وتقنعه. وش عليها ولدي؟ الله يقدرني على فعل الخير. طول عمرك رجل طيب وحقاني، وأنا مالي غير الله ثم أنت. أين خير يا ابن أخي؟ أين خير؟ والراد الحق أنا وياه عندك. هذا الأمر يا ابن أخي لابد منه. زين يا عمي، ارخص لمشي. على هونك. ليه ما تمرح عندنا الليلة والصباح رباح؟ الليلة أبو ساتر، وما أريد أجيب لك وجع راس. زين يا ابن أخي، الله يسهل دربك. بخاطرك. مع السلامة وجيرت الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله. عشت يا رافي، عشت. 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 أقول يا شيخ طراد، وانت راعي الشور والقول، حياك الله يا ابن درويش. قول. الصحيح يا طويل العمر، بالي عند جدعان تراها الحين عايش بديرة الأجناب، وجلوته عن ديرته ما ترجع ماجد الله يرحمه. وش اللي جاب سيرته على لسانك؟ هالرجل يا طويل العمر يظل من ديرتنا وقرايبنا، والمسامح كريم. صدقت يا بن درويش، وانا لهالسبب قبل دخالته وحميته من الموت في الوقت اللي كان ولدي قدامه ميت، وخاف ان شفته يلعب الشيطان براسي واحط خطيته برقبتي. لا لا يا شيخ اطراد، ما هقيت الهرج يطلع منك، وانت رجال عاقل
وصدرك وسيع. ولين بن درويش يا ابو ماجد يهرج بلسان الجميع. اظن غالي وجوه الربع وماجد ينذبح قبل ما يفرح بشبابه، كل ما تذكره يصيبني غصه واحس حاله وده انفجر. الحق بيدك يا طويل العمر، والانسان بلي عاطفه ما يعيش، لكن اهل الفهم اللي مثلك وشرواك يفكون النشب بين الناس. وانا ترجاك يا طويل العمر مثل ما تفك النشب بين الناس وتداوي جروحهم، انك تداوي جرحك وتريح جدعان من اللي هو بيه. وش اللي عرفك انه يتعذب؟ اسلم رساله لاجل حتي معك، وده يلفي بعد شهرين. هالرجل وده يكد عليك جاهه ويصلحك، ما هو مستغني عنك ولا على اهله وقرايبه. يا ابن درويش، الشيخ اطراد ما يعرف الحقد، قلبه كبير والمسامح كريم يا ابو ماجد. الحمد لله، هذا اللي انا متوخيه من ابو ماجد. هاي يا شيخ ارسل وراها خليه يلفي. ان كانك تقبل بالصلح تراه يكد جاهته يمك ويصلحك، وان كنت ودك اياه يقعد للحق هرع القاضي بن درويش حاضر. هاي طويل العمر، وش قلت؟ قلت لا اله الا الله محمد رسول الله. امهلونا الحين وكل شيء بوقته زين. لفانا الرجال يا خضرة، ولدي شوف منه يا خيه. والله ما ادري يا خيه، يجوز انه مرق طريق. لا يا خيه ما هقيت، الرجال ملتثم وباروته بيده ومرتجل بعد، يجوز انه زبالته ماتت بالطريق. الله اعلم. الله يصبحك بالخير. هلا يا هلا. صباح النور والعافيه. من جدعان؟ اي بالله جدعان بحاله. شلونك هالهلوه؟ الحمد لله، وانت شلونك؟ وشلون امك واخوك؟ بخير من الله. انت وش اللي جابك يا جدعان؟ هو انت رامي حالك على الموت؟ من بعد جمالي حياة والموت أرحل. شلونك يا بنت الرجل الطيب؟ هلا بيك يا أخوي، أنا شفتك ليلة امبارح حين لفيت شق أبوي بالليل. وش قلتي يا خية؟ جدعان لفى بيت أبوك؟ إيه لفى وهرج مع أبوي. وليه ما علمتيني؟ خفت قلت افتح جروحك، وبعدين النهار بوله. يا الهنوف خضره صادقه، انا شفت القاضي وترجيته يحكي مع عمي الشيخ اطراد، بلكي على الله يوافق ويقبل الصلح. يعني عمي عرف انك بالديره وكاد انه ارسلك من يترصدك. يا الهنوف على هونك،
ما تخاف، الرب واحد والعمر واحد. ونشهد. هنوف يا قلبي وموج عيني، أدري وإيش أساوي حتى ما بعد عنك. مالك غير الصبر ورحمة الله فوق كل شيء. بس عاد أنت ما قلت لي وين أنتوا عايشين الحين؟ عايشين بديرة حوران بعيدة من هان؟ أمشي الخيال يومين. يعني تحضرت؟ مهما بعدت عنك قلبي وعقلي معاك، النفس ما تغير. لكن أنا خايفة عليك وترجاك. امشي من هان قبل ما حد يشوفك، خلي هنهار ينقضي على خير. أنا قلت للقاضي بن درويش إن الله يسر أعاود بعد شهرين زمان وأكد على عمي الشيخ طراد وصلحه، والراد الحق تراني جاهز، وبعدها يظهر الحق والنفس ترتاح. الله كريم، وانا عاهدك غير ظلني استناك مهما صار. وانا عاهدك يا الهنوف غير عاود وما بعد عنك له على موتي. يا الهنوف انت عز من روحي علي. تسلم روحك، والله يعزك ويحميك. والحين بخاطرك يا الهنوف. الصبر زين يا شيخ أطراد، اصبر شوي، الصبر زين إن شاء الله. هلا. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا ابن درويش، تفضل. هلا حي باي. عشت. دمت ودامت. صحتين وعافية. الله يعافيك. خير يا شيخ، وش فيه؟ كل خير إن شاء الله، كل خير. الرعيان يقولون إن العشب صار قليل والماء صار شحيح، وأنا بنفسي رحت يم المراعي وتوكت من كلامهم. وش قصدك تقول يا أبو ماجد؟ يا جماعة أنا رسلت وراكم لجل نتشاور ونشوف وش نساوي. ما أنا قلت لك يا شيخ، أنا بخاطري نصبر شوي. وعليش نصبر يا سعد؟ الشيخ أبو ماجد بخاطره نرحل عن الديرة يا بن درويش. نرحل؟ الضرورة لها أحكام يا بن درويش، وإن رسلت بعض الرجال يردون الديرة اللي حوالينا عساهم يلقون مكان إلنا ولحلالنا. وعساه لقي يا طويل العمر. إبله لقي أرض زينة منه وشرق، وحين لازم نرحلها. لكن يا شيخ لا حول ولا قوة إلا بالله. علامك سكت يا بن درويش، بي عندك رأي ثاني؟ أنا أقول طال عمرك نستنى شهر زمان وبعدين نرحل. وأنا من رأي القاضي، والمرعى يكفي حلالنا الشهر وزود بعد. أنا أقول طالما راحلين راحلين، ليه نوخر الرحيل؟ أهو يا شيخ ما في داعي نستعجل بالرحيل، هم مثل ما قال سعد حلالنا الحين بخير. طاوعنا يا شيخ وخلنا بمراحنا الحين. طاوعنا بصراحة يا جماعة الخير، أنا ما أخبى عليكم، أنا متضايق وتعبان، وكل يوم أشوف ولدي بالمراح قدامي أحس عندي غصة ودي أنخنق. الله يكون بعونك ويعطيك الصبر. أمه بعد حارثها بالويل، وأنا أقول يجوز الرحيل يريحني
ويريحها، وعلى الحول إن شاء الله ينكتب لنا الله عمر نعاودها. اللي تشوفه يا أبو ماجد، وعسى هالرحيل يكون فال خير علينا الجميع إن شاء الله. بارك الله بيك يا سعد. ها يا بن درويش، وش قلت؟ اللي تشوفه يا شيخ. نرحل. ولدي يا لافي. عندك يا عم. رح خبر الجميع باكر الصبح رحيل إن شاء الله. حاضر يا عم. ولا تنسوا تهدون بيت جدعان وتشيلوه معكم وتقطون حلاله قدامكم، ووصي الراعي يدير باله عليه زين. بالحال طال عمرك. شغل الحفرات الشغل زين لكنه متعب. اللي متعب بيرتاح يا اخوي، لكن هالشغل بيها فايده، وبكره بتشوف. الله يجيب اللي فيه الخير. على ما شاء الله. عقلي وقلبي مع ديرتي وهلي وربعي. عين خير، الميعاد قرب والله يسلمك. يا من درى عاود لهم اللي مصبر بنقول يا اخوي. ان شاء الله خير ان شاء الله، لكن صدقني يا اخوي زولهم ما يفارقني لا بليل ولا بنهار. ايه الله لا يبعد خلينا عن خليل. ان شاء الله خير. Thank you.
يكفي الهنوف، هو شفيد الحزن والبكى الحين. يا ويلي على حظي، يا ويلي، ما ادري ليه ايامي سودة بسواد، والله ما سويت شيء ولا خطيت. ابوي حاول يأجل الرحيل، لكن الله يسامحه عمك، ظل معند على رايه. انا عارف السبب، لانه جدعان قرب يلفي مثل ما وعد، وعمي خلانا نرحل من الديرة بساعة لجل ما يشوفه. اويلي عليك يا الهنوف، عمرك ضاع وجدعان ضاع وحياتنا صارت كلها ضياع بضياع. لا يا خيا، رحمة الله واسعة، وان الله راد لك بشوفته غير تشوفيه، وان كان بينك وبينه سهول وجبال، مير توكلي على الله وارحمي نفسك عاد. والنعم بالله يا خيتي، يقولوا انت فقيد الله رحمة. الحمد لله، صدقيني يا خيا، لولا كلام الناس ولا كان لحقته على حوران. المن وده البس الخاتم، والمن وده تعطر، والمن يضحك سني بعد اليوم، المن. عيني خير، الامل بالله كبير. يا رب يا رافع الكون ومنزل السحاب، يا الله يلي عينك ما تغفى ولا تنام، ترد جدعان لديرته وتحفظه وتخلي الحق يظهر يا رب لاصحابه. يا الله. وش اللي اشوفه يا بنات؟ اي لا اهتبتي يا الهنوف. ما بشي يا عمي، يجوز راسي يوجعني. يجوز؟ انت ما تعرفين وجع راسك من وجع قلبك. لا تاخذ عبالك يا عمي، الهنوف وجعانه من تعب الرحيل والنزيل. يباه الرحيل ما عنه، الديرة عندنا أمحلت والبلاد هالخصاب، ويوم الله يريد نعاود لديرتنا. يا عمي، العبد لزوم منه ما يقنط من رحمة ربه، واللي له نصيب ياخذه. هقوتي حنا استعجلنا بالرحيل. على مس الهنوف، نسيت ان عمش وادرى من غيري بمصلحة ربعه وعشيرتي. خضرة يا خضرة، تعالي جايبة. ارخصوا للحين. يوبا، أرجاك يوبا، خذ الشيخ من عند الهنوف، هقوت الحين يزعلها، وهي بعد زعلانة من الرحيل وما تدري وش تقول. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنا يا بنتي ترجيت الشيخ من أرحل هالحين، لكنه ما سمع كلامي. يلا يا بنيتي، يلا يلا يوبا. هرع قاضينا بن درويش لفع، والحين يسمع ويحكم إن كنت أنا غلطان ولا على حق. حاشا لله يا عمي، أنت تمون علينا الجميع. أشوف إذا رجعت بكلامك. تعال يا بن درويش، تعال. تعال اسمع يا بن درويش وش تقول الهنوف، واحكم بيني وبينها بالحق. لله يا عمي، ما هذا قصدي. خير، وش فيه؟ الهنوف تلومني وتقول اني تعجلت بالرحيل. انت سبيرة قوم يا ابو ماجد، والهنوف مثل بنتك، لا تلومها. يا بن درويش، انت تعرف معزتها بقلبي وغلاتها عندي، ولهالسبب انا ما لومها. اي والله ما لومها ولا ازعل منها بعد. عشت يا شيخ عشت، وانا ادري بعد ان الهنوف بنت فهيمة ومقدرة وما تخالف لك شور. مير تعال، ما انت فقد المراح. ناح الحمام وناح قلبي معه وناح، نوح السقيم الحال يوم ينوحي، واجوح جوح الذيب في كل مصباح،
أرافقه بالجوح يوم يجوحي، ولاقيت جوح الذيب باكي وفراح، وانا على فقد الحبايب جوحي، علي سلبني بالحشا سلب الارواح، وانسم جسمي مع تجالي بروحي. بس يا خيتي بس، لانش قطعتي قلبي. قومي امسحي دموعك وقومي، خلنا نشوف شغلنا، بلاش تزيد الطين بلة. جيت المراح وما لقيت ريش العين، يا ويل حالي وين ولا ضعنهم، ونسألك يا دار وين المحبين، ردي علي وعلميني خبرهم. وبجاح الدار المطر بالموازين، يا دار قولي وين ألقى أثرهم، فين الهنوف اللي شغلوني من سنين، لليوم وانا ساري في طلبهم. هذا منام سويح بوهاني الفيل، وهذه الهوادي وهذا تالي حطبهم، وهذه النفيلة وباقي الهيل للحين، وعظام تشهد للعرب في كرمهم. فيلي جفوني والبخت ما مشى زين، يوم تركونا الدار ولا حد ذكرهم، العين سهرت والفكر بهونين، حاير دليل شلون اصبر بعدهم. لجوح جوح الذيب دمعي بدمعين، واسال المعبود لي اعقلهم، وما لقيت الزين لو من بعد حين، لطلب من الله موتنا مع قدرهم. يا ويل حظي وين رحلوا، وينج الهنوف، وينج. هذه علامة طريقهم، خططها الهنوف. ألين يعرف طريق كان اسمة الروح. زين يا الربع، إن شاء الله عن قريب أرد لكم الجواب.
زين يا شيخ، مكثور الخير. يلا لا توخر علينا يا ابو ماجد. ان شاء الله ان شاء الله. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. ورحمه الله عليك يا زين. حياكم الله. يا ماجد يا الهنو. يعونك يا عمي. تعال نجاي اريد سلم كلمه. خير يا عمي. ان شاء الله خير. عسى خير. خير خير وما بي غير الخير ان شاء الله. شوف يا بنت اخوي، هذا عمي السعد جاي يطلب لولد اخته حليلة له على سنة الله ورسوله. ولد اخته؟ حنا ما نعرفه. اي اخته مجوزة من عرب المشاريق، والولد نشمه وعقيد ربعه وجماعته طيب لهم بنسبنا. وش قلتي؟ وش ودها تقول؟ يقول المثل اقعد قباله واسأل عن خاله، يكفيه ان خاله سعد. يا ماجد الله يهداش سكتي. وسعد من وجوه ربعنا ومن رجالنا المعدودين، وما ظنيت انها تنظام عند ولد اخته. هاي يبا وش قلتي؟ قولوا اللي عندك، هذه سنة الحياة. وش ودها تقول يعني؟ موافقة موافقة. أشوف عمتي ماجد عايفتني، وإن ما ظلالي مكان بهالبيت اللي يا رب اسمه الكريم لا يقطع ولا يضيع. صدر البيت ليش يا الهنوب، وإن ما وسعش البيت ترى عيوني بيتك. ليتك سالم يا عمي، والله يطول بعمرك وديمك فوق راسنا يا رب. هذا أنا طلعت برانية، بس يا أبو ماجد أنت شاورت وأنا جاوبت. يا حرمة أنا شاورت صاحبة الحق بالمشورة، هذه حياتها وهي حرة بيها. أنا عاد أدري ليه ما ودها تجوز. يا عمة الزواج قسمة ونصيب، ويوم الله يريد لي ما يظل بيها هرج. أليني الصادقة، بس يعني هذا آخر كلام عندك ولا ودش تشاوري حالك؟ أرجاك يا عمي فكني من هالسالفة، من بيتك ماني طالعة ما زول إني عايشة. هنو على كيف الشيبة، أنا ما أغصبش وعدش ما سمعت مني شيء. مرقومن خلصن شغلتن ولا تونن بزات. يلا أنت أمر يوبا. يا بنيتي يا الهنوف ليه ما وافقتي؟ قال لي ما هو بالقلب ما هو بالعين يا عمه، وانت ادرى بالحال. الله يكون بعونك ويفضي بالك.